بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده وعملت بكتابه واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وألزم أعداءك الحجة مع موالك من الحجج البوالغ على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرتك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعائك محبة لصفوة أوليائك محبوبة في أرضك وسمائك صابرة على نزول بلائك شاكرة لفواصل نعمائك ذاكرة لثوابه أولئك مشتاقة إلى فرحة لقائك متزودة التقوى ليوم جزائك مستأنسا بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. اللهم إن قلوب المخبتين إليك وآلهة وسبل الراغبين إليك شارعة وأعلام القاصدين إليك واضحة وأفئدة العارفين منك فاضعة وأصوات الداعين إليك صاعدة وأبواب الإجابة لهم مفتحة ودعوة من ناجاك مستجاب وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بقى من خوفك مرحومة والإغاثة لمن استغاث بك موجود والإعانة لمن استعان بك مبذولة وعداتك لعبادك منجزة وسلل من استقالك مقالة وأعمال العاملين لديك محفوظة وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وعوائد المزيد
إليهم واصلة، وذنوب المستغفرين مغفورة، وحوائج خلقك عندك مقزية، وجوائز السائلين عندك مغفرة، وعوائد المزيد متواترة، ومواعظ المستطعمين معدة، ومناهل الزماء مترعة. اللهم فاستجب دعائي واقبل ثنائي، واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، إنك ولي نعمائي ومنتهى منايا وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي، اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا، واشغلهم عن أذانا، وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا، وأدحس كلمة الباطل واجعلها السفلى، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد.